توكل على الله. طب يا حاج ليه ما رحتش معاه؟ يعني ده معاه عربيه، يعني بيقول لك الفرده بتاعته مخرومه. الله يرزقك، يلا انت توكل على الله. والله مش عارف اقول لك ايه والله. حبيبي على دماغي. ربنا يخليك يا لو باشا. عاوزت اي حاجه بعدي عليا. ربنا يخليك يا باشا. ماشي يا اخويا. باشا انت فاتح هنا بقالك كتير ولا بقالنا 4 سنين اهو. والله بقالك 4 سنين؟ اسمك ايه؟ انا الحاج صبري. حاج صبري؟ اه. بص يا حاج صبري، انا عايز اقول لك حاجه. على دماغي. ابراهيم تعالى كده، عايز اقول لك على حاجه. بص الكاميرا اللي هناك دي، دي كانت تجربه انتنيه من ساعه ما دخلت عليها. انا اللي منايم الفرده اساسا. والله. حبيب قلبي يا باشا. انت اسمك ايه؟ حاج صبري. حاج صبري؟ انت راجل محترم يا حاج صبري. حبيبي على دماغي. ومن النماذج المحترمه اللي ممكن تشرف اي حد. عامل معاك مسابقه حلوه عشان طلعت راجل محترم. حبيبي على دماغي. وهسالك السؤال، ولو جاوبت معانا على السؤال ده هتكسب معانا جايزه حلوه ان شاء الله. حبيب قلبي يا عم صبري. حبيبي. بص هساله ايه مثلا؟ هسالك ايه اللي انت كنت ماسكها في ايدك دي دلوقتي بتعمل بيها المقاس والهوا. المقاس